تربيه مربي، شو صح لابوك؟ خلي احكي، امشي، انت زعطوط. عمو، انا مو زعطوط، بس ابنك ضربني بالحجارة وغلط على اهلي. يلا امشي، روحوا من ابوي مو موجود. لك مع الاسف على هيك تربيه، والله مو هيك تربينا احنا، بس هذا كله صوت ابوك. لك انت ما تقول لي جابك على هالمله؟ هذا بطولك مرتين، شلون تلعب وياه انت؟ شوف شو مسوي بوجهك. امشي، انا اخذ لك حقك، خل اشوفه لابوه، هسه اروح عليه واتفاهم وياه. خل اروح اشوفه بالمطعم، اكيد ملتهي. مستحي يعني جاي من هناك لهنا على مود اشتكي من طفل، ما صايرة. لا طب اشوفه، والله مطعم حلو ومرتب، يجيبه لابنه شغله هنا. الله يساعدك اخوي. سلمك حبيبي. شلونك؟ سلم، تفضل سريع. رحم الله والديك، انا جاي على اخو ابو المطعم ريبر. تفضل، موجود. موجود؟ موجود. اللهم صل على محمد وال محمد. والله هو يستاهل ريبر، خوش انسان، بس هذا ابنه ليش هالقد وكح؟ خليجي وانا اعرف شو اقول له. طعم حلو ومرتب. الله بخير عيني. الله بخير.